السلام عليكم خوتي خواتاتي حباباتي وصحاباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش اخبار وليداتكم؟ واش اخبار والديكم؟ واش اخبار معز عليكم؟ الحمد لله والشكر لله. تحياتي خوتي وخواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وتحيه كبيره لجميع الدول العربيه اللي كيحبونا في الله. خوتي وخواتاتي، الموضوع ديالي هو سميرة والعائلة ديال الزوج ديالها اللي غادي اليوم في هذا الفيديو. جاتني اخبار من راس العين، من المنبع من راس العين جاتني الاخبار. المهم اتصلت بيا واحد الاخت من العائله ديال الزوج ديال سميرة. على حسب ما قالت لي الاخت، كما تعرفون النمره ديالي حاطاها في اليوتيوب، اي واحد يقدر يتصل بينا ويعطينا اي موضوع كنا كنهضروا فيه. النمره ديالنا الحمد لله كاينه عبر اليوتيوب. كما قلت لكم تواصلت معايا هاد الاخت. سلام اختي يامنه. عليكم السلام ورحمه الله اختي، انا من المتتبعين ديالك، شكرا لك اختي. انا كتعجبني القناه ديالك، شكرا اختي. كما قلت لكم قالت لي اختي يامنه بغيت غنقول لك شي حاجه. قلت لها مرحبا. قالت لي اختي راه بغيت نقول لك شي اخبار اللي ربما بزاف الناس ما عارفينهاش، بزاف الناس ما فاهمينها. قلت لها اختي مرحبا بك. قالت لي بغيت غير نشوف الناس، بزاف تاع الناس كيقولوا بان سميره راها مشات غضبانه. مشات غضبانه 3 شهور هادي، كاين اللي كيقول 4 شهور هادي، كاين اللي كيقول 5 شهور هادي، كل واحد وكيلغي بالغاه، كل واحد واش كيقول. ولكن بجيت باش ناكد لك اختي ونعطيك اخبار موثوق منها، ولكن ما تذكريش الاسم ديالي. قلت لها على راسي وعيني يا مرحبا اختي. ولكن مزيان ملي غتوضحي لينا باش حتى حنا ما نبقاوش غالطين، والناس اللي معنيين بالامر غيفهموا هذا الشيء. قالت لي اختي سميره راها غير في شهر واحد كانت في دار راجلها، وفي شهر واحد مشات غضبانه، وفي شهر واحد دارت بها هذا الدعوه ديال الطلاق الشقاق ولا بحال هكا. المهم في شهر واحد دار هذا الشيء كله يعني. وحتى الجلسه ما تقريبا، واش على حسب ما سمعت الاخت حنان واش هي كاينه في شهر واحد ما متاكداش. المهم هادشي اللي قلت، حتى انا كنت كنصحاب والسميره مشات واحد المده طويله غضبانه، لكن لا. قلت لها اختي، قالت لي نعم. قلت لها انا باش غنثيق بك وانا كنسمع اخوات الناس اللي جابوا الوراق والناس اللي هضروا كيقولوا سميره راه 4 شهور هادي وغضبانه، سميره 3 شهور هادي وغضبانه. حيت انا كما كنقول لكم ديما خوتي وخواتاتي بزاف كنتناقش غير في داكشي اللي كنسمع في اليوتيوب، يعني ما كنجيب شي حاجه من راسي او ما كانش عندي تواصل. حتى اليوم اللي كان عندي تواصل انا خرجت بفيديو وانا كنوضح لكم باش بزاف الناس ما يبقاوش غالطين. لا انا ولا هاد الناس الاخرين، حنايا خدامين في هاد اليوتيوب ولكن من ظلم واحد. الحقيقه هي الحقيقه. كما قلت لكم قالت لي يا اختي راه في شهر واحد راها كانت مع العائله ديال الزوج ديالها. وانا البارح خرجت بواحد الفيديو وقلت لكم غير على الله، قلت لكم راه سمعت دوك الناس اللي مشاو عند العائله ديال الزوج ديال سميره. قلت لكم راه مشات، راه قالوا لينا راها المراه ربما حامله، يعني ما كنتش واثقه منها. ولكن هاد الاخت اليوم كتاكد ليا بان سميره راها فعلا حامله. يعني هنا انايا ما نكذبش عليكم، جاتني صدمه كيفاش هاد السيده عندها مشاكل مشحال هادي مع الزوج ديالها وباقا تتولد وداك الشيء. كيفاش وقع؟ الا كان خطا طبي ما نعرف، الله اعلم كما تنقولوا، هذيك عاوتاني حاجه اخرى. المهم كما قلت لكم اكتشفت، تاكدت بان سميره حامله من هاد الاخت. تاكدت بان سميره يلا شهر واحد مشات فيه سميره غضبانه، وشهر واحد سميره ترفعت عليها دعوه ديال الطلاق، وشهر واحد ربما غادي تكون عندهم الجلسه فيه. المهم هادشي كله طرا في شهر واحد شهر واحد وقع هادشي كله. المهم انايا ما نكذبش عليكم، ملي سمعت سميره وتاكدت بانها حامله بصح قلت تتجي في الوليدات، باش نكونوا واقعيين وواضحين، تتجي في الوليدات. هنا ما بقى عندنا ما نقولوا، ما بقيناش كنهضروا على 4 تاع الوليدات، ولينا كنهضروا ربما على 5 تاع الوليدات. يعني المراه ملي تيكون عندها مشاكل مع الزوج ديالها خاص وما كانش وما مرتاحاش وكاين بزاف تاع المشاكل وبزاف هذا،
ديما خصها تاخذ الاحتياط ديالها. علاش؟ حيت الوليدات هما اللي كيكونوا ضحيه. انا نقولها لكم بصراحه، الوليدات اللي كيكونوا ضحيه، وهنايا ما بغيناش هاد الوليدات يكونوا ضحيه ديال الوالدين، يعني الوالدين للمشاكل. حيت انا ما غاديش نلوم سميره، غنرجع وغنقول لكم انا باقا ما كنلومش سميره، حيت هاد المشاكل والضجه كلها غتقدر يكون السبب ديالها لوحم. لان كنعرفوا لوحم صعيب والله يسمح لينا من الوالدين، ولكن هاد الوليدات هادو راه حيت بزاف ديال العيالات اخوتي وخواتاتي كيطلقوا بسبب الوحم. كتكون المراه كيجيها شي وحم اللي لا اله الا الله محمد رسول، ما كتبقى تحمل الراجل، ما كتبقى تحمل العائله ديالو، ما كتبقى تحمل الدار ديالها، ما كتبقى تحمل حتى شي حاجه. فهمتوني؟ حتى الدار ديالها كطج منها. بزاف تاع الرجال ما كيكونوش عارفين المراه بحال هذا الشيء وهذا الوحم وهذا، تتولي المراه تتمشي كتولي غضبانه، تتولي القضيه تتوصل حتى للطلاق. هنا علاش كنأكد عليها بان نتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يكونش السبب ديال سميره في الطلاق ديالها هو الوحم. كنتمنى حيت هاد الاخت وضحات ليا، وملي ما صدقتهاش، يعني ماشي ما صدقتهاش، سامحي لي اختي، ماشي ما صدقتك، يعني بغيت نثيق اكثر. قلت لها انايا ما بغيت نثيق اكثر كيفاش، وهي تقول لي واش متبعه القناه ديال هاد العائله. قلت لها كنت كنتفرج فيها، ولكن ماشي غنقول لك يوميا ولا ديما ولا فقط ما تحط الفيديو، يعني مره وصافي هكا. قالت لي وهي تلوح لي واحد الفيديو ديال سميره مع العائله ديال الزوج ديالها، واللي بغاه نبارطاجيه ليه، اتصل عندي في الواتساب ونبارطاجيه ليه. ولاحت لي داك الفيديو وهي تقول لي تفرجي في هذا وغادي تاكدي اكثر. ملي بقيت كنتفرج في داك الفيديو شفت سميره فعلا، حسب ما قالت لي ديك الاخت، شفت سميره فعلا بانها عينيها واحد الحركات في عينيها خارجين في الوالده العدوزه ديالها كطيب كتفور في الكسكسو بهذا بالخبيزه. وسميره ناضت شدت الخبز وحرقاته في الرماد. يعني كيبان ليها يعني دوك الحوايج كديرهم نيت شي مرة كتوحم، يعني ما كتكونش عاقله. وبقيت مركزه على داك الفيديو، كنت ربما تكون هاد السيده غير من العائله حتى هي وشي حاجه، ولكن تكون ربما غير بغات توهمنا بشي حوايج ولا ما نعرف. ولكن سمحي لي اختي مع كل احتراماتي، بقيت مركزه. تخيلوا سميره الحركات اللي دارت فعلا بانك تاكد بانك توحم. حيت انا علاش قلت لكم انا كأم وفيت فيا هذا الشيء ديال الوحم، حسيت بها وقلت تقدر تكون 100% كتوحم. انا يعني هنا ثقت بها، حيت بحكم انا قلت لكم كنتفرج في سميره كانت مع هذه العائله وكانوا تيديروا فيديوهات، تاكدت بان سميره كتوحم من واحد اللقطه اللي دارت وراجلها كيصور، كتسنى امتى غادي يقطع الفيديو باش دير اللقمه تاكلها. يعني حيت ربما كيقول لهم المصور حتى نكمل الفيديو عاد كولو. يعني هنا كتقول هي باقي كيهضروا كتقول لهم يلا بسلامه عليكم بسلامه عليكم. نقزات العجوزه ديالها وعمت راجلها قالت لها وصافي سميره غير كولي المسامحه، احنا عرفناك واش زعما كتوحمي. المهم راك عارفه اللمه ديال العائله وداكشي. شويه هو يقول لها، هو ينقز هو راجلها، هو يقول لها وغير كولي يا سميره غير كولي. يعني هنا عرفت ان بان داكشي موثق، يعني هاد الاخت ما كتكذبش. يعني هاد الاخت جابت لي الاخبار صحيحه، وهي وثقاتها لي بهذا الفيديو اللي انا ما شفتوش، وبزاف تاع الناس ما يكونوش شايفينه ما رادينش ليه البال ولا الله اعلم. وثقت لي بالتاريخ ديال امتى خرجت سميره. وكنتمنى تكون فعلا هاد الهضره بصح، حيت هاد الاخت من العائله كنقول لكم ديال الزوج ديال سميره، وهي لا داعي لذكر الاسم ديالها. مع كل احتراماتي اختي، احنا كنحترموا الناس اللي كيتكلموا معنا وكيقولوا لنا ما تجبدوش الاسماء ديالنا او ما تطلعوش الصوت ديالنا. ما يمكنش لينا، مع كل احتراماتي، ما يمكنش لينا نحطوا اوديويات او تسجيلات او شي حاجه نهائيا. حتى اوديويات الا جاونا كنخليهم احتياطيين، ربما حتى الا تكون شي حاجه ضروريه خص الناس يسمعوها كنبغيو نحطوها لهم في القناه الثانيه اللي دايرينها احتياطيه. كنقولوا لكم دخلوا تما وسمعوا. المهم غير باش تفهموا شنو اللي بغيت نقصد.
ماشي غير مع كل شيء. انا حنايا نماري التليفون، اي يوتيوبر غتلقاه حاط التليفون، ماشي كل شيء وان واحد النسبه. كما قلت لكم اخوتي وخواتاتي، كان هذا هو الفيديو اللي اتصلت بيا الاخت وكتاكد على سميره راه في شهر واحد. وملي قلبت اخوتي ما قلت لكمش، قلبت داك الفيديو فعلا، داك الفيديو اللي صورات سميره كتوحم فيه في شهر واحد. يعني سميره في شهر واحد، نهار واحد في شهر واحد راها كاينه عند دار راجلها ومصوره معاهم فيديو، والفيديو حاطينه كما اكدت لي عليه الاخت بانها كتوحم، وبانها الطريقه اللي دارت والحركات اللي دارت فعلا كتوحم. غير الا كانوا عاوتاني كما غنأكد لكم كانوا هاد العائله كيمثلوا علينا. اما الا كانت فعلا هاد السيده كتوحم راه نقولوا الله يسمح لينا من حق الوالدين. وهاد الناس 5 الوليدات راه ماشي عاوتاني بالساهل باش هاد الراجل تكون المراه فعلا تتوحم تمشي لدارهم شويه وتبدل شويه الجو طيب ليهم هذاك الشيء اللي بغا تاكل، وهذا الشيء ماشي عيب، ويعاود يرجعها. ماشي المراه لكن هو عارف فعلا كتوحم ويمشي يدير بها، يرفع بها الطعوه ديال الطلاق، هذا الشيء ماشي معقول، وهذا الشيء ما خصوش يكون. وحتى الا ما كانش هو نقولوا هذا الراجل ما عارفش، كاينه العائله ديالو اللي تقول لي لا نعس الشيطان، راه المراه ديالك تتوحم والمراه ديالك حامله وخاصك خاصك تهتم بها وخاصك تعطي واحد شويه تاع الوقت والله غفور رحيم. هادشي اللي غنقدروا نقولوا حاليا. انا طلعت باش نوضح وما تبقاوش تقولوا الله يرحم لكم الوالدين، لان هاد الاخت كتحلف بان سميره ما خارجاش من دار راجلها لا 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور. داكش الكذوب قالت لك كله ما كاينش نهائيا، وكتاكد به بالفيديو. الله اعلم اخوتي الا كان الفيديو كان قديم وتلاح في داك التاريخ ولا شي حاجه، الله اعلم. المهم انا غير باش نقول لكم هاد الاخت اللي طلعت عندي قالت لي من العائله ديال الزوج ديال سميره، باقا كنأكد عليها ووضحت لنا هاد الحوايج. نتمنوا من الله سبحانه وتعالى الله يلم شملهم والله يجمع شملهم والله غفور رحيم. ورحنا واخا نهضروا واخا نقولوا كتبقاو نتوما عائله وعارفين شنو تيدور عندكم في العائله، وعارفين شنو اللي بيناتكم، وعارفين شنو اللي اللمه اللي بيناتكم. خاصكم هنايا فين غنقول لكم جمعوا روسكم، لا الناس الكبار ولا الناس الصغار. والناس الكبار هما اللي عندهم العقل باش يجمعوا الناس الكبار، الناس الكبار هما اللي عندهم العقل باش يجمعوا الناس الصغار. هادشي اللي كاين. كانت هذه وجهة نظر ديالي، وتنتمنى من الله نكون خفيفه على قلوبكم. نتمنى ديروا لي لايك وتشجعوني وواحد الكومونتير اللي يحفزنا. وكنتمنى الله يرحم لكم الوالدين اللي عنده شي فكره على هذا الشيء اللي قلت انا يا اختي يامنه. وانا معروفه عندي مصداقيه ديالي وعندي متبعين ديالي. اللي عنده شي فكره على هذه القضيه ديال سميره امتى خرجت من دار راجلها، باش ما نبقاوش حتى حنايا نهزوا شي حاجه على هنايا، وحطوها لنا في كومونتيرات. هو ما تطلعوش كاع بالكونطات ديالكم وديروا غير كونطات وحطوا لنا، ولكن تكون شي حاجه مضبوطه. الله يرحم لكم الوالدين. اولا اتصلوا بينا وعطيونا غير التاريخ اللي خرجت فيه هاد السيده من دار باش نعرف واش بصح فعلا سميره غير هادشي وقع في مده ديال الشهر. هادشي اللي طرا مده ديال الشهر يوقع فيه. يقدر توقع فيه سميره كتوحم وتقدر توقع فيه هاد الشهر، وتوقع فيه سميره خرجت في شهر واحد وغتطلق في شهر واحد وترفع فيها شهر واحد. بزاف يعني. حتى المراه اللي مولفه كتمشي غضبانه كيعطيها الراجل واحد المده ترتاح وتفكر ونشوفوا المراه واش حامله ولا شنو عندها ولا هذا عاد يمكن ليه يدير. ربما يكون هذا السيد حتى هو تسرع ونفيقوه بعيوبه. وتنقول لكم الله يجيب من فيقنا بعيوبنا. تحياتي لكم، شكرا لكم، احبكم في الله الذي احببتني فيه.